اهلا اهلا يا حاجه سنيه، نورتينا وشرفتينا والله. يا مرحب بك يا حاج صبري. خير يا حاجه ساميه، انت جايه لنا كده في زياره مفاجاه يعني؟ هو في حاجه يعني؟ ايوه يا حاج صبري، والله انا كنت جايبه لكم عريس راجل كده مهندس ومحترم عشان بنتكم شيماء. عريس ليا انا يا طنط. ايوه طبعا يا بنت، عريس ليكي. هو انت لسه صغيره ولا ايه؟ والله كتر خير طنط دي انها جايبه لك عريس عشان تتجوزي بقى وتغوري من وشنا. بص بقى يا شيماء يا بنتي، انا جايبه لك عريس راجل مهندس ومحترم ومن عيله كبيره. والله يا ست الكل، يا بخت من وفق راسين في الحلال. الله، ده الجرس بيضرب، شكله كده العريس جه لما اقوم عشان افتح له. سلام عليكم يا حاج. وعليكم السلام. ازيك يا عمي؟ يا مرحب يا ابني، انا جاي على العنوان اللي اديتهولي الحاجه ساميه. انت العريس؟ اهلا يا ابني، اتفضل. تعالى تعالى يا باشمهندس، نورت الدنيا كلها والله يا باشمهندس. ازيك يا طنط، عامله ايه؟ بخير يا ابني والله. هي دي بقى العروسه؟ ايوه يا ابني، هي دي العروسه. طبعا اذنكم انا بقى يا جماعه. والله يا عمي انا كان نفسي اناسب حضرتك، بس ايه يا ابني؟ ده بيتك يا ابني، وبعدين ده هيبقى نسب، والنسب ده يا ابني بيبقى مبني على اهم حاجه هي الصراحه. وانا كده عايزك تقول كل اللي جواك، عايزك تصارحني باي حاجه جواك، عشان انا حاسس كده انك عايز تقول حاجه. انا بس كنت عايز اطلب منك حاجه يعني، بس يا عمي انا كنت عايز اقعد مع العروسه 5 دقايق بس. مفيش مشكله يا ابني، ما هو انتوا يا ابني ما تعرفوش بعض خالص، اول مره تشوفوا بعض، ما هو ده جواز صالونات. وانا هسمح لكم ب5 دقايق تقعدوا مع بعض وتتكلموا مع بعض، ونشوف لو الدنيا مشيت كده وعجبتوا بعضكم يبقى خير وبركه، وانا برضو هنتهز الفرصه واسال عليك واسال على اهلك. لكن بقى اذا ما عجبتوش بعض بقى وما حصلش توفيق، يبقى دي حاجه بقى بتاعت ربنا ملناش يد فيها. يا شيماء، يا شيماء، نعم يا بابا. تعالي يا بنتي، تعالي اقعدي مع الباشمهندس كده 5 دقايق، اتكلموا مع بعض، ولو الحال عجبكم كان بها. يلا بينا احنا يا حاجه ساميه، نقعد كده في اي مكان تاني لحد ما يتكلموا مع بعض 5 دقايق. وماله يا حاج، ما يضرش. بصي يا انسه شيماء، انا كنت عايز اسالك شويه اسئله كده، بس عشان خاطر الظروف اللي احنا فيها يعني انا هسالك سؤالين 2 بس. اتفضل. لو انا راجع من الشغل وانتي طبخه نص فرخه، هتعملي ايه؟ يعني ايه؟ مش فاهمه. هناكل عادي. يعني انت هتقسمي نص الفرخه ده ازاي؟ انت هتاخدي ايه وانا هاخد ايه؟ عادي، انا هاخد ورك الفرخه علشان انا بحب الوراك، وهديك انت الصدر. هتديني الصدر؟ ازاي الكلام ده؟ ما هو انا كمان بحب الورك. خلاص يا سيدي، عادي خالص، هديك حته من الورك وحته من الصدر. بصراحه مش هو ده الرد اللي انا كنت متوقعه خالص. يعني ايه؟ يعني انت كنت متوقع ان انا ارد بايه؟ انا كنت متوقع انك هتقولي لي انا هسيب لك نص الفرخه كله على بعضه. يعني ايه؟ ثواني، انت عايزني انا ما اكلش؟ يعني هديك نص الفرخه كله وانا ما اكلش؟ اكيد طبعا، ما انا هبقى جاي من الشغل تعبان وشقيان ولازم اكل واتغذى. اللي هو ازاي يعني؟ انا مش فاهمه حاجه. طب خلاص سيبك من السؤال ده خالص، هسالك سؤال تاني. افرض ان انا طلعت في شغل وقعدت 10 ايام بره البيت، انت هتاكلي ايه؟ هطبخ وهاكل عادي جدا زي اي حد. ازاي يعني هيجيلك قلب تاكلي وانا مش موجود في البيت؟ اكيد طبعا، ما هو انا لازم اكل، ولا انت عايزني اعيش من غير اكل؟ انا كنت مفكر ان اجابتك غير كده خالص. الله، امال كنت عايزني ارد عليك واقول لك ايه طيب؟ كنت مفكرك يعني هتقضيها تاكلي عيش وجبن وكده، يعني اي حاجه. بص بقى يا باش مهندس، انت تروح لمامتك تطبخ لك نص فرخه تاكله كله، وكل شيء اسمه نصيب. في ايه يا ولاد؟ انتوا وقفتوا مره واحده كده ليه؟ ايه العريس اللي انت جايباه ده يا طنط ساميه؟ هو في ايه يا ابني؟ بصراحه كده يا عمي بنتك سقطت في الامتحان. امتحان ايه ده بقى اللي انا سقطت فيه ان شاء الله؟ هو ايه يا ابني الكلام ده؟ ايه الامتحان ومش امتحان؟ هو انا جايبه معايا مهندس ولا مدرس؟ بصراحه انا مش فاهم اي حاجه خالص، ما تفهموني يا جماعه، فهميني انت يا بنتي، انا مش فاهم حاجه. يا بابا، العريس ده جاي يتكلم في نص فرخه، بيسالني لو انت طبختي نص فرخه مين اللي هياكل الورك ومين اللي هياكل الصدر. ورك ايه وصدر ايه؟ ايه الكلام اللي هو بيتكلم فيه ده؟ الكلام ده صحيح يا حاجه ساميه؟ انت جايبه لي عريس يتشرط على بنتي مين اللي ياكل ورك الفرخه ومين اللي ياكل الصدر؟ بقول لك ايه يا ابني، هو انت فاكر ان بيوت الناس دي لعبه في ايديك عشان تدخل كده بيوت الناس وتقول انا عايز اقعد مع العروسه 5 دقايق واسالها سؤالين؟ وانا قلت انك راجل محترم، وانا فكرتك يعني هتسالها اسئله كده ازاي هتتعايشوا مع بعضكم، ازاي هتقدروا تتاقلموا في حياتكم فتره الخطوبه وفتره الجواز. ابص الاقي بنتي بتقول لي انك بتسالها على ورك فرخه مين اللي هياكل الورك ومين اللي هياكل الصدر. ده ايه النصيبه دي؟ ايه الكلام اللي ما يدخلش المخ ده اصلا؟ لا يا عمي بصراحه كده بنتك دي طماعه. طماعه؟ انا بنتي طماعه؟ ايه يا ابني الكلام ده؟ يلا اتفضل من هنا توكل على الله. وعلى فكره يا حاجه ساميه، انا متاكد ان الراجل ده مش جاي من طرفك. انا اسفه قوي يا حاج صبري، والله ما كنت اعرف كده.
انا كنت مفكرها راجل محترم كده وعريس كويس ومهندس، وقلت اوفق راسين في الحلال. ولا راسين في الحلال، ولا احنا عايزين الحلال بتاع الراجل ده خالص. احنا كل اللي عايزينه الحلال بتاع ربنا، الراجل اللي هياخدها يحطها في عينيه ويصونها ويشرفها كده ويعرف قيمتها. وعلى العموم انا مش هغلط الغلطه دي تاني، انا بنتي مش هتتجوز جواز الصالونات، انا مش هكرر الغلطه دي، عمر ما عدت هدخل بيتي حد كده يقعد مع بنتي ويقول لي جواز صالونات والكلام ده. بعد كده لما يجي لها عريس، ان ما كانش الانسان اللي هيدخل بيتنا ده راجل كويس ومحترم وانا مقتنع بيه، ولازم اكون اعرف الشخص ده كويس، واستحاله يخش بيتي اي حد كده. وبنتي كمان لازم تكون مقتنعه جدا من جواها بالعريس ده، مش يقول لي نص فرخه وربع فرخه، ايه الكلام الفارغ ده. وبعدين عايز اشكرك برضو، انت برضو كتر خيرك ان انت يعني جايبه لها عريس، وعلى العموم شكرا يا حاجه. بس انت يا حاجه ساميه لازم تقعدي تتغدي معانا. انا بتاسف لك مره تانية يا حاج صبري، والله ما كنت اعرف ان الموضوع كده، انه هيتكلم في ربع فرخه ونص فرخه والكلام الفاضي ده. واسفه على الاحراج، وانا عايز استاذن يا جماعه عشان امشي. بص بقى يا طنط ساميه، بعد اذنك ما عدتيش تجيبي لي اي عرسان تانية. خلاص خلاص يا شيماء بقى، ما تحرجيش طنط، هي اكيد ما كانتش تقصد، هي كانت مفكره يعني ان هي جايبه لك عريس محترم كده وبيفهم، طلع قليل الذوق وجلياط. على العموم الف شكر الف شكر يا ست الكل. خلاص يا حاج، انا بتاسف لكم مره تانية، وعن اذنكم بقى انا عشان امشي. اتفضلي يا حاج. ايه ده ايه ده يا بابا العريس ده؟ معلش يا بنتي، ده راجل ما بيفهمش. تعرفوا يا جماعه، انا جواز الصالونات ده عمري ما اقتنعت بيه. اي نعم في جوازات كتير جدا بتنجح فيه وبتعدي وبتبقى زي الفل، لكن في جوازات تانية كتير بتبقى كده يعني اي حاجه وخلاص. لا العريس بيسأل على العروسه، ولا العروسه بتسأل عن العريس وتقول انا عايزه اتجوز وخلاص، وهو كمان نفس الطريقه يقعد يدور والناس تقول له تعالى واحنا نوديك عند فلانه تشوفها. امال هم عملوا فتره الخطوبه دي ليه؟ ما هو عشان العريس يعرف العروسه كويس وهي كمان تعرفه كويس، لازم يدرسوا بعض واخلاق بعض. ده جواز يا جماعه مش اي كلام، مش يسالها ويقول لها نص فرخه وربع فرخه وهتاكلي ايه لما اكون مش في البيت، ايه يعني هتقعد ال10 ايام اللي انت مش موجود في البيت من غير اكل. لازم يا جماعه تكونوا مقتنعين كويس قوي من جواكم بالعريس اللي بيتقدم لبنتكم ده ايه، مش اي حد يخش بيتكم، ولازم تسالوا عليه كويس ويكون راجل محترم. ونصيحتي لاي اب وام، لازم يكون في فتره خطوبه كافيه بين الراجل وخطيبته، عشان ما تقعوش في الغلط اللي الناس كتير جدا بتقع فيه، بيدخلوا كده على طول يتجوزوا مسافه شهر مسافه شهرين، وتتفاجئ العروسه ان العريس اخلاقه زي الزفت. والعروسه لازم تكون مقتنعه من جواها بالعريس ده وباخلاقه، وان هو ده الانسان اللي هي تقدر تكمل معاها حياته. ده حتى المثل بيقول حاسب قبل ما تناسب، واخطب لبنتك وما تخطبش لابنك. يعني لازم تدور لها على عريس كويس، عريس يقدر يصونها، عريس تقدر هي تكمل معاه حياتها من البدايه للنهايه، راجل يقدر يحافظ عليها كويس ويقدر قيمتها. ونصيحتي لكم يا جماعه، بلاش تدخلوا بيوتكم اي حد. الراجل اللي كان داخل دلوقتي عندي يقول لي للبنت ورك الفرخه وصدر الفرخه والكلام الفاضي ده، ايه ده؟ هو ده اللي انت هتكمل عليه حياتك؟ مش المفروض تدرس اخلاقها؟ انت جاي، امال انت جاي عشان تخطبها ليه؟ وفتره الخطوبه دي عملوها عشان ايه؟ ليه تسالها ورك فرخه وصدر فرخه وهتتصرف ايه الكلام الفاضي ده؟ لازم يكون راجل متدين وعلى خلق، من رضيتم دينه فزوجوه.